السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا les fonctions de plusieurs variables réelles بالنسبة للموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا la continuité بالنسبة ل deux variables. Alors نشوفوا التعريف، définition ديالو اش كيقول. Soit f en fonction de deux variables, on a dit que f est continue en point x0 y0. Si تحققت trois conditions كنقولوا انها continue، ما تحققتش وحده فيهم كنقولوا انها non pas continue. صافي. Alors نشوفوا هاد l'exemple ون appliquer يو فيه هاد trois conditions. La condition الاولى وهي f est définie en point x0 y0. Deuxième condition وهي limite ديال f خاصها تكون existe. Et la troisième condition, c'est simple, أن limite ديال f de x تساوي l'image de f de x y0 x0 y0. صافي. Alors نشوفوا هاد l'exemple هذا، نخدموه بشويه علينا. Alors اول حاجه نشوفوا عندنا f de x اش كتساوي؟ كتساوي لنا جوج x au carré y على x اس 2 زائد y اس 2. Alors حيث x و y يخالف الصفر، وحيث كيساوي الصفر عندما x و y كتساوي لنا الصفر. Alors دابا نشوف واش f est définie en point 0. Alors on a A، نكتبو هكا، on a A f 0 de 0 شحال كتساوي لنا؟ عندما كتكون x كتساوي 0 0 كيكون كيساوي لنا 0. Alors f est définie en point 0 0، يعني انه معرف point 0 0. Alors ثاني حاجه نحسبوا ال limite. نحسبوا ال limite، الا لقيناها هي هذيك ولقيناها كتساوي l'image كنقولوا انها continuité. صافي. Alors نحسبوا ال limite. باش نحسبوا ال limite ديال f de x هي جوج x au carré y على x اس 2 زائد y اس 2، حيث x و y كيمشيو لل zéro zéro zéro. شحال كتساوي؟ Alors غادي نخدمو la valeur absolue، يعني ان القيمه المطلقه ديال هادو جوج x au carré y على x اس 2 زائد y اس. كنعرفو ان القيمه المطلقه ديال هادي عباره عن القيمه المطلقه ديال نحيدو y ديال جوج x au carré y اكبر تساوي نديرو هكا على x au carré، حيت نقصات y و y positif، و الا كانت positif لتحت كتنقص، يعني هادي كبر من هادي. صافي، باينه، c'est facile. Alors غنحاولو تمشي هادي مع هادي، شحال غادي يبقى لنا؟ غتبقى لنا جوج y هنايا. Alors غنحاولو نحسبو ال limite ديال هادي، ال limite ديال جوج y la valeur absolue x y حيت كيمشي zéro zéro. كما كتشوفوا الا عوضنا x تساوي لنا zéro égale le f de zéro zéro. Alors f x y est continue en 0 0. C'est très bien. Alors نشوفوا question الجوجه. Alors نمحيو هاد ال partie، نكملو الفيديو ديالنا. Alors شنو كيقولنا question numéro 2؟ Alors soit f de x égale x fois y عامل على x au carré plus y au carré مقسومة على x au carré plus y au carré si x و y كيخالف 0 0. صافي. وإلا كانت كيساوي 0 يعني أن x و y كتساوي لنا 0. Montrer que f est continue sur واحد ال intervalle R au carré. صافي. دابا مجال ماشي un point. Alors أول حاجة كما كنشوفو نحطو بعدا fonction، عندنا أن f de x x و y شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا x y عامل على x au carré زائد y au carré على x au carré زائد y au carré. Alors هنايا zéro si x و y كتخالف zéro zéro و si x و y كتساوي zéro zéro. C'est bien. Alors اول حاجه باش نبينو انها continue في واحد المجال كنشوفو هاد la fonction اشنو ال nœud.. كما كنشوفوا ان هاد ال fonction هادي عندنا الفوق polynôme وتحت polynôme، polynôme على polynôme، c'est fonction rationnelle. اش كتقول لك القاعدة ديال fonction rationnelle؟ Toute fonction rationnelle est continue en domaine de définition ديالها، يعني DDF، يعني ان هادي continue في مجموعة التعريف ديالها لانها rationnelle. C'est bien، هذا هو اول حاجة عندنا. Alors نكتبو f et شحال هو ال DDF ديال هادي؟ ال DDF ديال هادي خاصو هاد التحت يخالف الصفر، ياك؟ يعني الا خالف الصفر خاصو الحالة باش يخالف الصفر عندنا هنا زائد حاله وحده، يعني خاصو x وال zéro ما خاصهمش يساويو الصفر. يعني DDF ديال هادي شحال كتساوي؟ كتساوي R au carré ناقص zéro zéro، باينه، لان الحالة الوحيدة باش يكون تحت zéro الا كانت x و y كيساويو zéro، يعني ان هذا continue في كلش المجال الا ال point zéro zéro. بالنسبة لهذا ال DDF، بالنسبة لهذا التعريف ديال fonction rationnelle. اما في التمرين راه زايدنا هاد ال partie هادي خاصنا نخدمو عليها، صافي، c'est très bien. Alors اول حاجة حسبنا ال DDF. Alors اشنو كنستنتجو؟ Alors f est continue sur R. اش قالك؟ ان toute fonction rationnelle est continue sur domaine définition، يعني ان continue في هاد sur domaine، يعني ان f continue sur هاد domaine définition اللي حسبنا R au carré ناقص zéro zéro. حنا اش قالنا في التمرين؟ قال لك montrer انها continue في R au carré. اشنو ناقص هنا في R au carré؟ ناقصها صفر صفر. دابا خاصنا نحسبو غير واش continue في ال zéro، في ال point zéro، ونقولوا له انها continue، c'est simple. Alors دابا نبينو انها continue في ال point zéro pour tout x y تخالف الصفر صفر. هاد ال condition هادي ونحسبو ال limite ديالها ونشوفو شحال هي القيمة المطلقة ديال f de x y. القيمة المطلقة ديال f de x كتساوي لنا x y القيمة ديالها، لان الضرب هنا نقدروا نفرقوهم، valeur absolue x au carré زائد y au carré عامل على x au carré زائد y au carré. هنا x au carré ناقص، هنا راه عفوا هنا في التمرين عندنا ناقص باش نخدمو شويه، اما هكا راه تجي ساهله نختزلو، pardon، هادي ناقص، اما هادي راه تخرج لك صافي، اما كان زائد تختزلو تبقى في x زائد، c'est simple وتخرج لك. لا، هنا ناقص، هنايا هنا ناقص، يمكن ناقص ناقص، حنا نخدمو بناقص باش نعطيو شوية ديال. Alors دابا مزيان، دابا مزيان، اما كان زايد تختزل بعدو وتمشي صافي. Alors نكملو التمرين ديالنا، نحاولوا ان عندنا la valeur absolue. اش كتقول la valeur absolue؟ كتقول ان x ناقص واحد، يعني ان هذا اكبر او يساوي اشنو؟ x ناقص y. الا حيدنا valeur absolue يعني تعطينا x au carré زائد y au carré. دابا هي هاد x au carré زائد y au carré غتمشي هادي وهادي، يعني تبقى لنا يعني ان اكبر او يساوي la valeur absolue ديال x fois، هادي راه fois، هنا راه في، يعني x fois y، la valeur absolue de x fois y. اش غنديرو دابا؟ غنحسبو ال limite ديال هادي. Alors limite ديال x y حيت كيمشي ل zéro zéro ديال la valeur absolue ديال x y égale، الا عوضنا هنا بالصفر صفر صفر égale zéro égale f de zéro zéro. بعدا في الاول راه définie. علاش définie؟ F est définie en point zéro، لان عندنا هنايا f de zéro définie pas. Pourquoi؟ Parce que f de zéro، لان عندنا f de zéro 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 شنو كتساوي؟ Zéro. Alors f est définie، هادي كتسبقها له في الاول، définie en point zéro zéro، صافي، يعني نحطوها هنا. Alors نكملو. Alors حيت كتعطينا limite كتساوي image، يعني انها continue في هاد ال point، وعندنا انها continue في هاد المجال. يعني شنو كيعني هادشي؟ كيعني ان f est continue en 0 0، donc il. Continue sur R au carré اللي قالوا لنا احنا مونطرينا. صافي. بالنسبة هنا راه كاين ناقص هنايا وهنا ناقص، اما كان كان زائد اختزلوا بهذا تبقى لك نيت x في y. x في y c'est simple، تحسب ال limite ديالها en directement تعوض نيشان صفر صفر تعطيك égal صفر، تعطيك انها continue. حتى الا كانت زائد هنا اختزلوها تعطينا حتى هي continue. صافي. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبة ل fonction de plusieurs variables.